يا أرحم الراحمين وعهده قلت بين النفوس وأخذت بالنواسل قلت بين النفوس وأخذت بالنواسل وأخذت بالنواسل كتبت الأعداد ونسقت الأعداد والقلوب لك مخزية والسر عندك علانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت الحلق قلبك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم وأنت الله الرؤوف الرحيم يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون الحمد لله الله لا اله الا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال <سؤال> وجهك وعظيم <سؤال> سلطانك اللهم انا نسالك بان نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وانزله المقعد المقرب عندك يوم القيامه يسأل الله, الله عنا محمدا بما هو أفعله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم الله مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الامراض ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وَقْفَاناَ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وَقْفَاناَ ربنا ولا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم اكفناهم بما شئت ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أحسن عاقبتنا في كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة ربنا ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم اننا ضعفاء فقم في رضاك ذنوبنا وخذ الى الخير بنواصينا واجعل الاسلام منتهى رضاينا اللهم اشرح صدورنا للاسلام اللهم اشرح صدورنا للاسلام اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكب إلينا الكفر والفسوق والعشيان واجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إن نواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا فكن أنت ولينا فكن أنت ولينا, ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مرضا إلا شفيته وعافيته ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين اللهم ارزقنا في تيسير كل عسير فان تيسير كل عسير عليك يسير ونسالك اليسر والمعافاه ونسالك اليسر والمعافاه في الدنيا والاخره اللهم ات نفوسنا تقواها اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها وانت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك رضاك في ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح النجال يا أرحم الراحمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأبصارنا وأسماعنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا اللهم اجعل سالنا على من ظلمنا اللهم اجعل سارنا على من ظلمنا، اللهم اجعل على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين

اے اللہ <سؤال> غلطی پر جن کے معاف کرے اے اللہ جنہوں نے غلطی کی چلتے کے معاف کرے اے اللہ تعالی حق ہمارے اوپر ہے اے اللہ تعالی کے معاف کرے اے اللہ دوست مسلمین مسلمانوں کے معاف کرے اے اللہ سب مست مومنین مومنات کے معاف کرے اے اللہ اے ماں باپ کے معاف کرے اے اللہ کے دکھانے اللہ نصیب فرمان فرمان فرمانہ اللہ وبر نصیب فرمان

मुहम्मद

علم الرسول توفیق نصیب فرما اے اللہ تیلی پر محبت ہمیں دل میں پیدا کر دے اے اللہ تیلی پر محبت ہمیں دل میں اے اللہ علماء سے محبت ہمیں دل میں پیدا کر دے اے اللہ اے اللہ علماء علماء سے ان سے توفیق نصیب فرما اللہ ذکر دھیان نصیب فرما اے اللہ ذکر دھیان نصیب فرما اے اللہ ذکر دھیان نصیب فرما اے اللہ দেবা ইসলামে ওক্তা তৌফিক নসত ফরমান আল্লাহ হে আল্লাহ আমরা দেবা কামাদের উপর তৌফিক নসত ফরমান আল্লাহ হে আমাদেরকে উত্তম اخلاق نصیব ফরমান উত্তম اخلاق نصیব ফরমান হে আল্লাহ bad akhlaq ki ভালো ভালো গুণ আমাদেরকে আমাদের ভিতরে ভালো গুণ پیدا করে দেন দোষ আছে परान मुसलमान जानवानू इज़त रहारत परमान मुसलमान जानवारू इज़त रहे भारत परमान मुसलमान जैसे रे पारमान मुसलमान जैसे भारत परमान मुसलमान जैसे रहे पारत परमान

दौलत नसीब फरमान دنیا سب بھی خود مرضی ریا کری کے معاف فرمان اے اللہ دعوت والا کام کے پورا عالم مندی زندہ فرمان اے اللہ پورا امت کے دعوت والا قدر پر مجتمع فرمان اے اللہ اے کام کے حفاظ فرمان کام کرنے والا جل حفاظ فرمان اے اللہ کام شمس مراکز کلی کے حفاظ فرمان دینی شمس تو کار جا اخلاص شنگ اپنے کے راضی کرو ہو सभुली हर शरी हर दूर फलानुरती

کے سب راستہ کے کھلے دین اے اللہ حق والا دل مدد فرمان قیمی دائی شامل حال فرمان اے اللہ قدم قدم نسرت فرمان اے اللہ سہولت یسر معاملہ فرمان اے اللہ فضل کرم معاملہ فرمان اے اللہ فعافیت معاملہ فرمان اے اللہ فعافیت معاملہ فرمان اے اللہ جرا اے اللہ استعمال جنو محنت کرسے اے اللہ شکل کے سر بدلہ نصیب فرمان اے اللہ اے اللہ